الموضوع يوم العيد يا سلي على خاطري يوم العيد الله يفلسني ويا فاقري يوم العيد يا سلي على خاطري يوم العيد الله يفلسني ويا فاقري قولوا يا لا لا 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 الله المعاشات ما تكفي لقيمة الطالي بربري عادي وسعر الاسترالي غالي المعاشات ما تكفي لقيمة الطالي بربري عادي وسعر الاسترالي غالي ويا مسلي على خاطري يوم العيد يا فلسني ويا فاقري الله يا سلي على خاطري يوم العيد يا فلسني ويا فاقري قولوا يا لا لا ايوه يا لا لا اسمع يا لا لا حلو يا لا لا ويا لا لا يا لا لا قولوا الله يا لا لا يا لا لا يا لا لا يا لا لا خذ غترة وكوفية خذ غترة وكوفية والثوب قبة ملكية والثوب قبة ملكية والأسعار عالية والأسعار عالية مرفوعة مية مية مرفوعة مية مية خذ غترة وكوفية والثوب قبة ملكية والأسعار عالية مرفوعة مية مية ويا مسلي على خاطري يوم العيد الله يفلسني ويا فاقري يوم العيد يا سلي على خاطري يوم العيد الله يفلسني ويا فاقري يوم العيد يا لا لا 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 ويا لا لا يا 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 لا بالله يا عمي حسن بالله يا عمي حسن بالله يا عمي حسن بالله يا عمي حسن زوجني بسعدية زوجني بالسعدية والله لك سها حرير والله لك سها حرير وادفع مهرها مياه وادفع مهرها مية وبالله يا عمي حسن زوجني بسعدية والله لك سها حرير وادفع مهرها مياه ويا سلي على خاطري يا فلسني ويا فاقري الله يا سلي على خاطري يوم العيد يا فلسني ويا فاقري قولوا يا لا لا ايوه يا لا لا اسمع يا لا لا ويا لا لا يا لا لا ويا لا لا يا لا لا ويا لا لا يا لا لا ويا لا يا لا لا ويا لا لا يا لا لا ويا لا لا يوم العيد يوم العيد يوم العيد يوم العيد يوم العيد الله الله طيب يعطيكم العافيه. بكره الابراهيم والله ما تروح يا شيخ محمد. والله من اجمل ما سمعت. الله يبارك فيك. الله يحفظكم ويحفظ اصواتكم. الاثنين هذول باكج مع الشيخ. هذا ملصقين. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. طبعا كل احترام وتقدير لكل اللي سمعناه يعني. بس ما شاء الله من اجمل ما سمعت في حياتي. والله اصوات ما شاء الله. انتم الاثنين ما شاء الله. انا اقدم هديه يعطيكم العافيه باسمي وباسم شباب زد رصيدك اهداء قصيده للاستاذ محمد بن سعدون. موال ولا قصيده؟ قصيده كامله ان شاء الله حتلاقيها على حسابك. الله يجزيك خير. الله تحيه تحيه شباب. يعطيكم العافيه.